اذا خلينا فلتر للوجه زين، موديل الفلاتر هسه داير، بس المشكلة مو يم الوجوه، شلون نخلي فلتر للضماير؟ اذا خلينا فلتر للوجه زين، موديل الفلاتر هسه داير، بس المشكلة مو يم الوجوه، شلون نخلي فلتر للضماير؟ وقت ما يستحي مدرحنا صلفين ولا كنا عرب بابة عشاير، حتى اللي يغير موقفه نقول وانا بهاي كلش عقلي حاير، من محتوى هابط تافه يصير، ما غيرنا شي من اللي صاير، مثل اللي حلف يقلع التدخين ويفضل النارجيل على الجقاير. وقت الله يخليك على راسي، وقت ما يستحي مدرحنا صلفين ولا كنا عرب بابة عشاير، حتى اللي يغير موقفه نقول وانا بهاي كلش عقلي حاير، من محتوى هابط تافه يصير، ما غيرنا شي من اللي صاير، مثل اللي حلف يقلع التدخين ويفضل النارجيل على الجقاير. بعنا عرافنا وعفنا التقاليد وقعدنا نسولف بحسن الحراير، وحتى اسرار ما ظلت بالبيوت، فتحنا ابوابنا وشلنا الستاير، حتى اسرار ما ظلت بالبيوت، فتحنا ابوابنا وشلنا الستاير، وكان الستر كلش ينحلف فيه مثل ما نحلف بروس المناير. كان الستر فتحنا ابوابنا وشلنا الستاير، وكان الستر كلش ينحلف فيه مثل ما نحلف بروس المناير، حتى اسرار ما ظلت بالبيوت، فتحنا ابوابنا وشلنا الستاير. على خصلة شعر تتقاتل الناس، شرف كان يتعلق بالضفاير. نعم، على خصلة الشعر تتقاتل الناس، شرف كان يتعلق بالضفاير. نعم، عصر التطور والثقافات، هدمنا اخلاقنا ونبني العماير، اذا تحسب حساب ويا الخسارات ثلاث رجال ضاعت الخسائر.